اللهم لا تدع لنا في هذه الأيام المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مسحورا إلا فككت سحره، ولا محروما من الذرية إلا ذرية صالحة أعطيته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك شكر نعمتك